السلام عليكم ورحمة الله وتحية طيبة لكم متابعين الكرام. بعض المتابعين طلبوا مني عمل ريفيو حول كرسي جوي للأطفال، واللي هو كرسي سيارة خاص بالأطفال يعمل على تأمينهم خلال التنقل بالسيارة. لذلك هذه الحلقة حتكون حول انبوكسينج وريفيو أو مراجعة سريعة حول كرسي جوي. أتمنى الفائدة لجميع المهتمين بأمور سلامة الأطفال. بداية أتمنى منكم دعمنا بالاشتراك واللايك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. بعض الأشخاص يحتارون حين اختيار كرسي السيارة للأطفال، والحقيقة توجد الكثير من الأنواع، منها لحديثي الولادة وأخرى من عمر سنة مثلا إلى 6 أو 7 سنوات، وكذلك يختلف التصميم والوزن وغيرها من الأمور. خلونا نفتح البوكس الآن ونشوف الكرسي عن قرب. طبعا الكرسي اللي ويانا اليوم هو ماركة جوي أو جوي، واسمه ميت ستيتس، اللي هو عبارة عن 3 في 1. يعني تقدر تستخدمه أولا للأطفال حديثي الولادة، وثانيا من عمر سنة، وثالثا حتى وصول الطفل إلى عمر 6 أو 7 سنوات. فهو يتحمل الأطفال من عمر الولادة إلى وزن 25 كيلوغرام. كرسي ستيجز من جوي أيضا حيوفر وضعيات متعددة مع نظام حماية يضبط بسهولة وانسيابية كبيرة. من مميزاته أيضا أنه مدعم بهيكل ستيل حتى يحافظ على ثبات الأطفال بالمقعد بقوة، خصوصا خلال الصدمات، وحينطي وزن إضافي حتى يحافظ على المقعد بمكانه بالسيارة من أجل اتزان أفضل. ما ننسى أيضا إمكانية وسهولة التحكم بحزام الأمان من عدة نقاط، وحيوفر حماية أكبر عند الصدمات، خصوصا منطقة الرأس والجسد. يعتبر مناسب بصورة كاملة مع وضعيات الجلوس والانحناء بصورة مثالية طبعا. وبالنسبة لمحتويات البوكس، فيجي بالكرسي كرسي جوي بالإضافة إلى كتيب الإرشادات أو مجموعة من كتب الإرشادات العامة، بالإضافة إلى هذه البطاقات اللي تعرف بالمنتج، منتج كرسي جوي. أما الألوان فيوجد اللون التشيري الكرزي، ولون أحمر، وكذلك لون أسود ونيلي وأزرق. وبعد قليل نتكلم عن سعر المنتج وكيفية تركيب الكرسي بالسيارة، فخليكم ويانا. أما بالنسبة لسعر الكرسي، فيبدأ السعر ب$180 من مراكز البيع الرئيسية، يعني ممكن صاعد أو نازل شوية حسب السوق وحسب الشراء. أما طريقة تركيبه بالسيارة فهي بسيطة جدا، مجرد أن تخليه على مقعد السيارة ونربطه بحزام الأمان، يدخل من جانب ويطلع من الجانب الآخر بدون أي تعقيد. طبعا دخول الحزام من المكان المخصص لدخول وخروج الحزام وبس، مثل ما تشوفون وتلاحظون، يدخل من هذا المكان وهذا يقفل عليه حتى يساعد على ثبات أكثر. هذا مكان خروج الحزام، يربط بمكانه طبعا المخصص بالمقعد السيارة. مقعد السيارة الخلفي هو أنسب مكان لوضع كرسي الأطفال. طبعا إذا كان لديكم أي سؤال أو استفسار حول المنتج وتجربتي الشخصية وياه فلا تترددوا بالسؤال. مثل ما تلاحظون أيضا عندنا هذا المسند، مسند الرأس، هذا الحزام اللي يربط على الطفل بكل سهولة ومريح جدا طبعا. أما مسند الرأس ممكن نتحكم به للأعلى والأسفل أيضا.
إذا أحبابي، وصلنا وياكم إلى ختام هذا الريفيو السريع حول منتج كرسي جوي ميت ستيجز للأطفال. أتمنى أنه كان مفيد لكم. لا تنسون دعمنا بالاشتراك واللايك وتفعيل جرس التنبيهات، وإذا كان لديكم طلب شرح حول أي شيء فلا تترددوا بالكتابة لنا، وإن شاء الله إحنا في خدمتكم. شكرا على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله.